ليش ما تاخذيني محسن ليش؟ اخذك من هاي عين قبل هاي العين لك التاني. نحن نشرط عليه الشرط الى لقيناك حرمره ارجعك لابوك. اذا شفت لقيتني شنو؟ درب دقه. حرمره. حرمله، مو ارملة، مو ارملة، بنيه يعني ما متزوجة. Thank you. الى لقيناك تسوون لا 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 لهلك. ها ترجعني متى خوش جاوكم. ولا لقيتك بنيه مثقفة وثقيله، انا احطك من هاي العين لذيك العين. ها هي. بس ها مو تكونين علي اغدا اللي بيتي والدبل باليوم واغدا اللي جقلاس. ويا المطايا، اقعد ويا المطايا مالتك، افرشمهن بصفهن. على الحلوة. تعدين الساعة ب7، اول ما تروحين تحلبين الهوايش. الهوايش انا احلب لك اياه. ترجين.